السلام عليكم الزول. اليوم حبيت نهضر لكم على البروبليم تاع الدرجه في المسيد. درك لا مينيستر حبت باش تعاون العربيه الفصحى دخل الدرجه. دركا هاد لا بروبوزيسيون هاديه وعلى ما نسيوهاش اون دو كلاس كيلكو كلاس ولا مسيد اون ايكول بيلوت نسيوها لا ناجحه وتمد دي فروي نديروها، لا ماشي ناجحه نسيو حاجات اخرى قبل ما نعموها ونديروها كاع وبالك ما يفهموهاش مليح. بون لو فري بروبليم سيك العربيه الفصحى ولغات اللي يهضروها الدراري درجه ولا امازيغيه راهم بعاد هادي على هادي. اللغه الرسميه واللغه تاع الشعب بزاف كاين بزاف لا ديفيرونس. دوك واش نقدروا نديروا انا واش نبروبوزي سيك اللغه الرسميه تتقرب اللغه اللي يهضرها الشعب الجزائري اللي يهضروها لي زالجيريان. درك الفصحى تقولوا لي مقدسه وكذا وعلى باليش كلمه الكترونيك سينما اجندا تلفزيون هادو داخلين في العربيه الفصحى. دونك ولغات لاتينيه يعني سي اون لونغ لاتين داخله في الفصحى. وعلاه حنايا لي مو تاعنا on n'enrichit pas la langue arabe بالكلمات تاعنا اللغه تاعنا اللي نسحقوها حنايا. باريزونط كلمه شويه هاديه في فرنسا راهي في الديكسيونير وحنايا ما عندناش ميم با ماشي مكتوبه باللي تاعنا. كي تحوس عليها في الانترنت يقول لك شويه كلمه فرنسيه سي مو فرونسي. دونك وراهي اللغه تاعنا حنا نسحقوا لغه وين الشعب الجزائري كاع يعترف بها. شوفوا بار اكزومبل في البرازيل عندهم يعني البرتغي بصح تاعهم برتغي برازيليان يهضروه هما باللغات بلي مو تاعهم. كاين تاني تاع لا ماليزي حكموا لو مالي تاعهم تراديسيونيل وخلطوه بالشينوا والعربيه الشينوا والعربيه يعني دي مو دوريجين كومبليتمون ديفيرونت هكذاك وقدروا يدمجوهم في اللغه تاعهم. وهاد لي دو بيي لاباس عليهم. لو فرونسي جاي من عند لي فرون خلطوا بزاف واسمو لي لونغ تاعهم اللي كانوا تما لي باتوا لي لونغ دوي وداروا لو فرونسي. ولو فرونسي في 18 19 كان لا لونغ بالك لا بلو بارلي دون الموند كان. بون دونك حنايا ان طون كالجيريان لازم نفهموا باللي اللغه وسيله ستانوتي وباللي العربي يعني الفصحى سي اون لونغ بيان ستركتوري مخدومه مبني عندها قواعد تاعها نتكاو عليها ونطوروها ونلونغيشي بالكلمات تاعنا تاع اللغه الجزائريه. هذه هي حلل وناقش.